سنبل آغا؟ سلطانة ناهد دوران؟ أنت شو في إلك شغل هون؟ أنا أجيت شوف جناحي يا سلطانة. بس ما بظن إلك أي شيء. شو اللي جابك لهون؟ لا، ليش ما حدا وصل لك خبر؟ مولاي السلطان بذاته خصص لي هذا الجناح. سنبل، مزبوط هالحكي؟ لو سمحت إلا للسلطانة لمين عم تجهزوا هذا الجناح؟ عم نجهزه مشانك يا هيام خانم.